السلام عليكم خوتي، اليوم قررت ندير لكم مجموعة من الفيديوهات تاع تيك توك. كان واحد المواهب لازم يدوا سقلة من عندي بمناسبة العام الجديد. قبل ما نبداو هذا الفيديو صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفيديو الاول تاعنا تاع نهار اليوم هو زوجة سليم الاكول. صح، نبغي نتقهوى بحاجة خفيفه. بدينا بالكاس تاع القهوه، كاس صغير جماعه، واحد يتقهوى به قاعد راسو، هذا شد كاع النهار. وهذا هو كرواسون تاع صحاب الريجيم، حبه صغيرة جماعه، يعني هذه نبداو بها نهارنا برك. خوتي، بغيت نسقسيكم، هذه كلات في تلمسان ولا كلات تلمسان؟ وزدنا معاهم jus de banane bien glacé. هذا هو كاس يعمر العين هذا. قال لك اختفاء سكان تلمسان في اجواء غامضة. فيها هو من تشرب. بدينا ب salade César جماعه، هاد الايامات الريجيم لاني دايرته مزير بزاف، راني حارمه روحي. خوتي، حمدوا ربي كي راهي دايرة ريجيم. ومع العشية bien sûr حنا تقهوينا عند بينوكيو، ديت crêpe banane. خوتي، كتبت commentaire وما لقيتهاش، شكيت فيها هي كلاته. ابو سمر، هذا ابو سمر كون يجي الجزائر يحل لنا مشكل تاع la chaîne. وين حسن؟ هذا اللي خرج الاول راه فاهم الدنيا نيشان كي راه يدور. وين حسن؟ نوض تخليني نحسن. ما بغيتيش تنوض دابا، ما بغيتيش تنوض. ارتاح، انا ارتاح. علاش بغيتش تخليني نحسن؟ علاش؟ علاش انت بغيتش تخليني نحسن؟ هذا المعنى الحقيقي تاع نلعب ولا نحرم. هذو مفاتيح أرخص سيارة في الجزائر. خويا الصغير، لقيتها كاتب هذه اللوطو في قائمة الأدوات. سيارة كهربائية 100% مجهزة بمحرك بقوة 27 حصان ولا 20 كيلو وات واللي راهي تبان لي صغيرة شوية ياه. مسافة تيكون نغسلوها مع الماعين ولا لا؟ 170 ثانية. أكيد سيارة بطيئة لكن أحسن من تاخذ دراجة نارية. هذه نمشي على كرعية نفوتها. وسعرها تراوح ما بين 140 و 170 مليون وجهة. خويا، ما حشمت كي قلت لنا السعر تاعها. واش حسام، سمعت باللي طاحت عندكم الشتا تما، سمعت باللي الديار غرقوا، ياك راكم لاباس؟ خوتي، ما تقولوليش بلي تطورنا كاع لهذه الدرجة، السيد راه يكونكتي تحت الماء. دورة شعر عميت عميت l'équipe عميت. امهات الجزائريات كون يكذبوا على بناتهم كيما هكا كاع الشيرات ينجحوا في قرايتهم. ماما قالت لي واش عندك شي واحد؟ قلت لها لا. قالت لي واش حاط العين؟ قلت لها اه. قالت لي نمشي نخطب لك، كاين شي ولا ما كاينش؟ كاين. سمعتوها، غنمشي نجيب، شوفوا غنجيب لها 20 باش ناخذو هاني، ولا ما بغاش ماما صحة. جيبي 20 ناخذوه بالزيت. هذه الطفلة غادي الفصل هذا تدي 45 ماشي 20. كمل صاحبي، واحد ما شافك، كمل. خوتي، طايحة داخله مع الرقصة normal. سلم على الارض عاود نار. دابست مع طفله في الطريق، قلت لي اذا كنت جيب لك خويا قلت لك بالضرب، ساعة بالضحك. اخرج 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 اخرج، اسمع عندنا ولي ما نضويش، اخرج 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 ديك. على طريق بهيتنا مقبية شفت. خاوتي، دار عجزة وروها لي وين جاية. المهم انا تاثرت وانتوما. الوضع relax خلاص. اسمع اسمع، شفتيني مع صاحبتك يا السكر طاح. هذا طفل طاح قبل ما يطيح السكر. كيف في هذا البرد هذايا كاين بلاصة واحدة برك تقدر تطلب المجدود باش يديك ولا ما يبردوش. تراجع فيستا imperméable للمركز الثاني بعد ما شفت هذا الفيديو. اليوم قررت نبدا نراجع في اليوتيوب. شوفوا معايا الاستاذ شاوليدي. العفسة اسمها التداخل. التداخل يعني la relation بين العلم والفلسفة. الفيلسوف يقول للعالم j'ai besoin de toi تما، والعالم يقول له يا الشيخ بلا بيك قدرت ومليت، وانت راك تستنى في عيوبي وانا ما رانيش رايح نطيح من العود. المهم على كل حال. تهلاو في رواحكم، الله ربي يجمعنا في ساعة فرح وخير. bonsoir ناقي.